رايكم؟ اليوم جيت بغيت نعاود لكم على المعاناة ديالي، كيفاش انا ما بقيتش بنادم ووليت تليفون. تصوروا معايا، انا نعست شوية يتشعل l'afficheur ديالي وانا نلقى راسي مجبد في ال chantier وحدايا ال trottoir، ما قادش نتحرك. شوية تبان لي واحد اليد جاية قاصداني وهي تهزني، لقيت راسي هزني واحد الراجل، ساعة هو كيدور بيا. المهم واحد شوية ويديني للدار. اول حاجة دار فيا هي installa فيا الاذان و installa فيا اذكار الصباح واذكار المساء. شوية وانا نرتاح، عرفتو انسان معقول، طحت في يدين امنه. تصوروا معايا وصلت 12 الليل هو ي désactiver هادشي. عرفتي معانا ما عنديش مع الزرق، ولات الشاشة ديالي كلها زرقاء. واحد شوية نحس بالسخونيه وانا نطفى، شوية تشعل l'afficheur ديالي، لقيت راسي هزاني بنت، وبنت 2004. عرفتي وليت عب بوحدي سخون، ما عرفت مالي، ولكن ركتروا عليا السميات، ها سعيد، ها ابراهيم، ها الياس، ها الفحل، ها الزهواني. عرفتي كثروا عليا السميات، ولكن المشكلة عرفتي داخله بيا خارجه بيا للطواليط، عرفتي تقول طايحة عليا الكرش. ولكن باش عجبتني وما مدسرانيش عليها، كتعرى قدامي، عرفتي راه كتاخذ شي تصاور. وما نكذبش عليكم، وليت كنحس براسي خاصني نتغسل بال Jupiter، وكثرة الميساجات كثرة الميساجات، التعابئ ما تنعرفوا منين كيجيو. ولات فيا la bolmo، اول مرة كنحس ب la bolmo. واحد شوية طلع بيا السطح، ما عرفتش بغا دير، شوية تجي تخطفني ليها واحد جداها، ولات كتغوت عليها وشاداني ومزيره عليا، عرفتي وكتغوت عليها يا كالصوبيسه، هادشي اللي تعلمتي. عرفتي ملي حيدتني ليها هذيك جداها حسيت بواحد الراحة، قلت للمراة بعدا راه ما كتعرف دير والو، غير غتحطني ساعة بصح حطاتني. عرفتي شداتني وهي تخبيني في شي بلايص، وهاد البلايص كيعرفوا مع الحاج الله يرحمه اللي مات 15 عام هادي. عرفتي ملي خشاتني وانا نتخنق، عرفتي كثرت ما تخنقت وانا نطفى. شوية وني نحل عينيا لقيت راسي وليت بنادم. عرفتي فرحت اخوتي ملي لقيت راسي وليت بنادم. عرفتي اجمل حاجة هي تكون بنادم. عرفتي كنحمد الله وكنشكرو، عندك يدين ورجلين وكتهضر وكدير. عرفتي راه خوتي ما نوصلش لكم الاحساس ديالي، دابا انا وليت بنادم. المهم اخوتي راه انا وليت بنادم. الى عجبكم سكيتش بارطاجيو الفيديو، ديروا لي واحد abonner، وقدروا خوكم راه بنادم، انا راه بنادم.